बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بقدر دوشي پڑھے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق والألم طاف البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوف مرفوع منكوش منكوب مشفوع منكوش في اللوح والقلم سيد الأرض والأدب جسمه مقدس المعطر منور في البيت والحرم شمس الدعاء بدر الدعاء صدر الله نور الله كافر الله مصباح الظلم جميل شفيل صاحب الجود والكرم والله واسم وجبريل خاده والبراق والمراج صبر وسدر المنتهى وقام قوسين مطلوب مقصود موجود المقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين انيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج ساكن محب مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد السكرين نبي الحرمين رب عابد القبلتين سيدتان في الدارين صاحب قاب قوسين وهو رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن ومولى السكرين أبي القاسم محمد عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وسلم صلوا عليه وآله وصحبه وسلم تسليما آمين سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله माशाल्लाह आज जो महफिल बड़ी खूबसूरत गैदरी में तो बंदे कम थे लेकिन मोहब्बत वाले साथी थे और शहबाज भाई ने बड़े खूबसूरत अंदाज में अपनी हाज़िरी पेश की जो भी कलाम यहाँ पढ़ी गई या अल्लाह तेरी बारगाह में इल्तिजा करते हैं हमारे मोहतरम कायद इमरान खान साहब को राई अता फरमा आमीन अल्हम्दुलिल्लाह।